واحد الوصفة رائعة، يعني كتبيض، كتفتح، كتعطيك نعومة للبشره ديالك، كتنقي لك الوجه ديالك معنى الكلمه، خصوصا النساء اللي كيتعرضوا للشمس بزاف، تيكونوا خدامين بالنهار وكيتعرضوا للشمس. تبعي معايا اختي هاد الوصفة والله ما غتندمي عليها، غير داومي عليها دائما، ديريها 2 مرات 3 المرات في الاسبوع، يعني كتعطيك نتيجة من اول استعمال. تاخدي لي اختي ملعقة ديال نسكافيه بحال هكا سريعة الذوبان بحال هذا الشكل هذا. تاخدي لي الراس ديال المعلقة ديال الكركم، ملعقة ديال الحليب بودر، ملعقة ديال النشا، صفر بيضة بلديه، وخلطي لي هاد المكونات تيندمجوا مع بعضياتو. هاد المزيج هذا يولي بحال هاد الشكل هكا، وغسلي وجهك مزيان وطبقي لي هاد الوصفة وخليها نصف ساعة. عرفتي اللون ديال البشرة ديالك اللون غيولي موحد. الا عندك تصبغات، عندك بقع داكنه، عندك شي بقع ديال الحبوب كيخليهم لك حب الشباب ما كيبقاوش، غير داومي عليها والله القسم الا عاد ضمانتي، ويعني وعن تجربه، عن تجربه هاد الوصفة هادي، يعني غير تبعيها وبارطاجيها مع الصديقات ديالك والاحباب ديالك. ومنين ديري الوصفة يكون قلبك بيض ورخفي على راسك باش الوصفة تعطيك نتيجة.